السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير الديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على حسام عوار. حسام عوار نهار اللي كان اسمه محرم عليكم انتوما يا اصحاب الوطنية، نهار اللي قلت لكم باللي يا ودي حسام عوار راه تكلم معاه اتصال مباشر بينه وبين مورينيو، خرجوا ناس يكذبوا فينا وقال لكم non وانت تهضر على هذا وهذا خائن وهذا من وهذا من. هو اللي دا المدافع، يعني اللي داتهم فرنسا، اللي راهم عند فرنسا هو اللي داهم المدافع اللي داتهم فرنسا، المدافع 1830 داهم 1833 1840 خونوهم داوهم، هو اللي داهم عوار، هو اللي داهم. أباك عوار شنو قال لكم؟ قال لكم ما غاديش نعلن على الانتقال تاعي، كنشوفكم شكمتولي مليح اللي كنتو تعايروا فيا، شكمتولي شكيمه يعني ما كاش منها، لا غبار عليها، لازم تشكموا مليح هيا باش يعلن على الانتقال تاعو الرسمي. زعما هو راه روما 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 روما، انا نقول لك كل الطرق تاخذ الى روما. انتوما يا الشكامه لا بغيت تروحوا روحوا لروما، راك ما صام منظر تشكروا في روما، ديروا اللوغو عندكم تاع روما، ديروا، انا نقولها لكم. كنتو تقولوا كيما ذاك 106 كان يقول لهم نوتنهام، انا نعطيكم رسمي نوتنهام، قلت لك ما كان نوتنهام، نوتنهام لا تهضر عليها انت. قال لك ايش بها ودي، قلت لكم اشبيليا بصح قضية تاع دراهم. قال لك غادي هذاك تاع الالمان، الالمان ما كاش يعني قضية والدراهم، الالمان الا مدت الدراهم، الا زادت مدت الدراهم يروح للالمان اندرليخت هذيك، وهي داخله فانيك في سرية تامة، داخله هذيك تاع اللي يلعب فيها في بريمن، اللي يلعب فيها هذاك عيسى العيدوني تاع تونس، هذيك هي داخله راهي تنيغوسي من تحت، راهي تشوف، راهي تراقب، راهي تراقب وين السومه، وين روما غادي توصل للسومه. انا نعطيكم الرسمي كاع تاعهم. وزيد شفت انا ذاك بوكلبه قال لهم ما كاش من واحد باش شفتو عندي يرسل لي الاخرى، قال لهم ما كاش تاع شرقي، ما كان والو، ديروا قوة شرقي، شرقي راه خدم كلش، شرقي وامين قويري راهم خدموا صوالحهم. راك انت تقول، راك انت تقول له يعطيهم شوية، يعطيهم شوية، عطيهم شوية اخرى كيسموها هذيك شوية وطنية، لا بغيت ربي خاصهم شوية وطنية، خاصهم حنانه تاع وطنية باش يجوا. يا راهم جاو كملوا معاهم، اتحادية كملت، كثر خير منير دبيشي، كثر خير منير دبيشي ومحسن ورجال تاع خفاء، رجال ثقال تاع خفاء، يعني غير بالتليفون برك، غير بالكوداكود يخدموا للوطن، خاطر عارفين باللي غادي هاد اللعابه اللي راهم جايين كبار على المشرف تاعكم. المشرف كان باغي غير بن دبكه في طويبان كبير على بن دبكه، كان باغي غير مع سليماني، غير اي فماك، يعني حبات زوج، كان باغي زوج برك، كاع هادو الصوالح كاع كان باغي غير زوج حبات برك، كان باغي اللي يهدر عليهم. راني قلباتو الاخرى ادباته السويد، سويد ادباتو بزوج حبات، خرج قال لكم جماعة عوار وايت نوريهم جايين. هذيك الشعبوية، هذيك شعبويه كيما تاع طفي التليفون، هذيك تاع طفي التليفون، هذيك مديونه، هذيك مخدومة تاع طفي التليفون، مخدومة. انا نقول لكم مخدومة مخدومة. هذيك مين يبغي زعما يديروا بها الشعبوية، يديروا بها bricole، يديروا بها bricole، هي يديروا هذيك تاع طفي التليفون. انا نقولها لكم تاع طفي التليفون هذيك مخدومة. صايك غادي صايك نعافت، غادي ما يعاودوهاش، نعافت هذيك، ولا يعاودوها لكم، يديروها لكم تاع طفي التليفون، صايك نعافت. انا نقول لكم هذيك تاع طفي التليفون مخدومة، تاع في المطار، تاع mais ما كاش تاع طفي التليفون. قالوا ما شفتو والو، ما شفتو والو. يا ولدي انت كون شفت تونس مع ليبيا اش دير؟ اش تهدر؟ هاكا وذاك جالي القادري ما هدرش، قال لهم ربحنا والانصار منا وجا خاص تربحوا. هذه هي عوار راهي négocier مع روما متالي كاع. وانا نهار اللي قلت لكم باللي اتصل به كان اسمه محرم، كان اسمه محرم، ما كانوش يجبدوا اسمه باش تعقلوا عليها. الوحيد اللي كان يجبد اسم عوار، حسام عوار الوحيد اللي كان يجبده، الاخرين كانوا انت شعلوا لي من الضوء. اهدر اهدر، قال له انبح، oui واه انت انبح وانت انبح وانت انبح وانت انبح، انبحوا على عوار. اياك ما صاب، عوار راه جاي، قويري راه جاي، الاخر راه جاي. انا نعطيكم الرسمي، قويري وشرقي راهم جايين خلاص، صاير راهم مع الجزائر. بقات المشرف لا يعيط لهم، هذه بقات عند المشرف دروك. واحد الايامات نعقلوا لكم مليح، كنتو تفرحوا كي ديشون يعيط للعابه، ونهار اللي ما يعيط لهمش ديروا كيما هكا، ديشون يصفع اللاعبين اللي راهم باغيين يلعبوا مع فرنسا، يصفعهم. واو لا كنتو تهضروا فيها كيما هكا. هي كاين زوج من الالمان يقارعوا يشوفوا السومه، راهم ينيغوسو معاه، روما يتنيغوسي مع اللاعب، ولاعب كبير يعني عوار لاعب كبير، او كي نتايا كي عوار لاعب يعني وين غادي نيغوسو معاه، يعني كي غادي نيغوسو معاه على بزاف، يعني نيغوسو معاه هو ما هو ساهل، يعني عنده سبحان الله لاعب اللي عنده الاخر تاعه. يا ودي هادو انا نقول لكم قال لك مدرب عالمي، مدرب عالمي. نقول لك من اصبح اللاعب الجزائري لازم تكتبوا عليه، ما تقولوش عوار، قولوا عوار الجزائري قريب جدا من انتقال الى نادي روما الايطالي خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة. هذه. وذكرت تقارير إعلامية إيطالية بأن نادي العاصمة الإيطالية اقترب من ضم عوار، يعني بعدما اجتاز هذا الأخير فحوصات طبية خلال الساعات القليلة الماضية. أنا نهار اللي كان في إيطاليا قلت لكم راه في روما، تعقلوا عليها، راه كاين فيديو قلت لكم جماعة راه في روما، بصح استهلا مازال على العقد، يعني العقد يعني باش يسني مازال ما سني، ما كان والو، سني مازال عنده ال manager تاعو هو اللي يبدا براسو. وتأتي رغبة روما في ضم حسام عوار بعد ما طلب المدرب الفريق الإيطالي مورينيو لخدمته. وتجب بالذكر أن عقد عوار مع أولمبيك ليون ينتهي في 31 من شهر جوان المقبل، يعني هو في نوفمبر في جونفي كمل صايب. كان قادر في مارس يعلن على النادي اللي يروح معاه، قادر يعني كان يعلن normal، صح هو من tellement راه لعاب حر، يعني هو ينيغوسي عنده ال manager تاعو كلش بسياسة. هيا بصح نقول لكم شنو ديروا، مازال ما شبعش من الشكيمه تاعكم، شكموا له مليح. نتوما اللي كنتو تعايروا فيه، عايرتو مو عايرتو جده بابا مو عايرتو، تعقلوا عليها، بابا مو عايرتوه، عايرتو مو ما خليتوش كاع. اما لا قال لكم نتوما يا الشكامه شكموا مليح، لازم الماء تاع البحر تقعدوا تغسلوا له في دراريجو ما يقومكمش الماء تاع البحر، ما غاديش يقومكم، خاطر علاش كامل شياته ذا ما عندكمش. هذه هي. اليوم كاع صبحتو تعايلو في ديلور، ديلور تعاطف، وديلور تعاطف ولا ما يتعاطفش، وانتو و même هذاك l'entraîneur قال لهم انا ما هدرتش normal. هذاك موليانا صاريلو كيما مشاكرة، مصاب الجزائريين كاع يتبعوا فيه، راه صاريلو كيما الجزائر كيما مشاكرة، خاطر يكذب عليكم كذبة، خاطر يدقدق فيكم normal. خويا انا نقولها لكم، على اللي نقول لكم باللي اليوم وين عوار روما، ديروا اللوغو تاع روما، ديروا ولا شكموا له مليح، تبغوا تشكموا له مليح نقول لكم شنو ديروا. ديروا كيما نهار اللي بلايلي راح لبريست، وليتو يا ندخلوا كاع نروح ال page تاع بريست attaque. ومن بعد mais بلايلي خرج قالوا لازم كاع تخرجوا. علاه بريست تبنات بيكم؟ انت كلبي، بريست تبنات بيكم؟ بريست ما تبناتش بيكم نتوما. ها خرجوا قالوا لكم ارواحوا، وكو يخموا فيكم باش تقعدوا في ال page تاعهم وخليهم ما على بالوش بيكم، اقعدوا ولا روح ولا ما على بالوش. وعندهم استثمار، عندهم رئيس نادي، عندهم من يلعبوا بولا استثمار. هذا مكان غير نتوما راه يبان لكم بلي نتوما راكم ساجين، نتوما راكم تعمروا les stades، نتوما تخووا les stades. هذا مكان محشيت لكم برك. Qualification Coupe d'Afrique 63 مليار. ايوا راه يقول له شوف مع اوغندا باك تجي تلعب لنا هنايا، ما عندهمش ستاد والله لم يتهود لهم. هود عندهم اللحم، هود هود الدراري، هودهم فماك فانيك، خير ما تروح، خير ما تخسر دراهم تروح تلعب في match amical، match officiel وسيي فيه. هذه هي. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاوعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد، واللي مشي abonné abonné معنا، وصحة رمضانكم خوتي.